انا هون عامل reverse. ايه بترجع هون هون. اطلع لفوق. لا رجع هون، هديك العربة اللي عملتها هلا قبل. صح. اكيد جواب، فيك تجربها جواب بس ثاني. يلا حس بده بادات اكثر. صح. عرفت يعني عدلي ها؟ كل ال track بتحمل pads اكثر. هون تحديدا يعني شوف بشيل خاطر معك بشي بيانو، بس بغض النظر اذا بيانو وصوتك. ايه بغض النظر اذا مش هذا هو الكلام. ليلي يا ليلي. okay. وانت اجيت بعدها سولو ريحت. وقت تبلش البنت ماشيين معها فينا نعمل اللي بدنا اياه، يعني انا ما بحس مقيدين ب style خيي، انت مقيد بهوية، بس هوية منا style. برياحة bro تعمل اللي بدك اياه يعني. انا حكتب. انا حكتب. عشان كثير منطقية حاسة انا. رح ضلني اقول لك رح جربها رح جربها رح جربها، لكن نسيتها. نسيت موضوع.